استغفر الله العظيم، استغفر الله، بزاف والله العظيم الا بزاف. يا ودي هذا سموه تبهديل. خدمة ما بقات بنا. واه. بين البحر والموج. oui ما راكيش صوت، ماشي دير PV منقوشك وين راه؟ انا عندي كبيرة وشيبانيه وكيما كنت تغني. لا normal، ما ماشي تغني، واش مستيل؟ انا نغني كاع les styles، نغني جاز، نغني روك، نغني مداحات، نغني المهم حاجة. الروك، تغني الروك؟ bien sûr، انا الروك دخلت فيه المداحات صدق. الله الله، مش عارف بنتي كبيرة وخاطرك هنا ومش عارف انا والله العظيم. انا كي شفتك حسبتك حاجة كي جيت طلبي وماشي كي جيت. تما دروك انت راك تقصح. ما رانيش قصح، واش كاين براك ما عندكش هيئة تاع وحده تغني. ما عنديش وحده تاع وحده تغني. ماشي هياش. يعطيك الصحة خديجه، انت جانا كي جيت داخل تحاسبك انت les impôts تاع ولا مولاي، سمعتني ولا؟ مع الشيطان ودي مع الشيطان، انا معروفة ومازال ان شاء الله. شوف شوف اللي عاود حراتها الملاته. الله راح يبارك. تقول لي انت chanteur؟ chanteur oui. هيا ما لا لاقي على روحك. لاقي على روحي، ما كاينش مشكل. وماشي اللي خضرا حشيشه، عقل هذيك الشيبانيه اللي قلت لي عليها، قلت لي باللي ما عندكش هيئة تاع. مش راك تغني style هذا ولا style تاعنا تاع بكري؟ ما كان ما دخلك صيدر وكي خربت فيا ولدي اللي عاود حرات. زعف على زعف. ما زعفتني، سبحان الله العلي العظيم زعفت، سبحان الله كيف انا من 62 ملي سقلينا. قولوا لها طاح à genoux قدام تصويرتك هادي، قولوها لها هادي، قولوها لها. واش ما عجبتكش وغيرها؟ صح، تسمى دروك الحية اللي مليحة ما تقولوها لهاش، وحيه اللي مش مليحة تقولوها لها. نقولوا لها كلش. نتوما رجال نتوما. ما تقولوا لهاش متزوجة sinon تقتل روحها، هادي ما تقولوها لهاش. لا حول ولا قوة الا بالله. شايل الحاجة اللي ما حسني عجبتكش. حسني حسني الله الله يرحمه، الله يرحمه يرحمه. حسني الله يرحمه. هنايا الله يرحمه. كان يلعب حدا في ال quartier تاعي وهو صغير، هو صغير. انا كان يدير بكري تما غير هذاك البيدو تاع التسياق، حاشاك وحاشا قدرك، سمعتني ولا؟ وكبار ودار ال succès وعمره ما قال ما تحل كيسموه. بصح هذه غنية الحاجة، هذه غير غنية. كيف هذه غنية على الشيطان؟ معليش هذه غنية الحاجة، mais غنية غنية كاين. شابه ودار ال succès كبير والناس بغاوها وكل شيء، كيف انت ما سمعتيهاش؟ لا زعما سمعتها بس. بيناتنا، غير بيناتنا، ما سمعتيهاش غنية بيناتنا بيناتنا. لا سمعتها. بلا تقلاش بلا والو. non، le problème ce que pensez c'est quoi، انا الغنية كنت سامعتها وعجبتني، رقصت عليها. هزيت قليلها، بصح كاينه حاجة انا كنت نحوس على مولاها وربي سبحانه وتعالى. لا ارجع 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 ارجع، مولاها ماشي تاعي، هذا غنية تاع الشيخ الهندي الدكتور بخير، وانا عاودتها وانا عرفوني بها. بصح الهندي قال نقطع ال passeport حاب يزيدوك. ما علي دار كلش. دي انا راني داخله نسجل ضروري. لا لا سجلت، c'est bon ça y est. انت سجلت؟ سجلت غنية شابه، على ربي على ربي ان شاء الله دير succès boum هذا العام. ولالا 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 جبت العودة. تسمى à savoir. على ربي bien sûr، حنا نديروا الباقي على الله سبحانه. شفت انا فاش نربحك يا ولدي؟ انا je suis sûr et certain بلي ندير ال succès. دامنا. bien sûr. الله يبارك الله يبارك. ها باش راه جايكم مع توحه وش راه جايكم. الله يبارك الله. يا عبدي انا ربي يسهل حاجتك. غادي تندموا اللي قلتوا روح سميتوا روحكم des chanteurs. على الله. يا عبدي انا روحوا. الغبرة اللي كانت في الطابله وراها. الغبرة. الغبرة، الطابله كانت مغبره. نحيتها صحيح. علاه نحيتيها؟ علاه نحيتي لي الغبرة اللي كانت فوق الطابله؟ هي ما تصيبش دير انت تبدا تشرش. ماشي نشارشي، كنت نماركي واحد ال numéro تاع التليفون فيها في الغبرة. بالغبره. في الغبرة كنت نماركي ال numéro تاع التليفون، راح على فاصيتيها. سمعتي التالية؟ شكاين؟ ها؟ شكاين؟ تبهدل برا واحد جيت فات هكا قال لي الشحمي، قلت له اسم، قال لي نسيبتك، خرجت غنية تاع القلب. يا اصبر نخبرك. هذيك هي غنتها. يا واحد العرس حضرت له، يا وديرت حالك. رحتي للعرس بلا ما تقولي لي، علاه رحتي؟ ها؟ هكا ياك وليت شفاء قدام العديان، هكا ياك هكا ياك هكا ياك هكا ياك ها. سبيطار في الدار. حاجة تحكي ولات وشهرت، الله يبارك الله يبارك. مزيانة. وين نشوف انا غير نسمع، سمعت بها كانوا يهضروا عليها برا ولات مرفهه. سمعت بها ولات مرفهه. إيه بصح هي عندها الحنجرة الذهبية. وريني الحنجرة الذهبية تاعك. يا انا نغني غير ما راكي جايبه اخبار. او تغيدني عمري لا بكيت، او ما تغيدنيش عمري. تغيظك يا راجلي تغيظك. سمعني. باغية تسمعي؟ سمعني. ايوا حلي ودنيك مليح. زعما طيحت لك كلمتك. انت طيحي لي بكلمتي وانا طيحت لك سنانك، هكا كي دايرة l'appareil. راك تقلق في روحك. راه عندي واحد الحل شبيب. جاتني واحد الفكرة في راسي. زعما رانا نيماجينو وكان نولي نغني ونولي كيما اليسا. اسمعي يا حبيبي محال نعيش وطال الحمام وخلى غير ريش. انا ريدي هذه غير البديه. ça fait plaisir، ça fait grésil، و ça fait la javel وكيسموه. ماشي راك تعاق معايا؟ لا. هو اللي عندنا الشوفير يجي عندنا للدار. طويلة ويجوني garde corps ربعه شي واحد يحل الباب الشوفير. واه. نروح للحفلات. واه. وانت تشد لي la mallette تاع الماكياج. واه وانا اللي حاكم الدراهم. Bien sûr تاع راجلي. واه. ويولوا يتصوروا معايا les fans. واه. رجال ونساء. هاك الغاشي هاك. واه. الصحافة. ونولي نفوت في ال journal والاعلام في la télévision. وانا غير نبوه نحل فمي ونشوف. سبيطار في الدار. حوجي انا الشهرة كي واعرة des fois مليحة. حمبوك silence غير بشوية غير بشوية. يصور معاك. بسم الله الرحمن الرحيم غير بشوية. ديروا selfie tout le monde، selfie وحديه وقسموها ها جميع الحقوق محفوظة. ماني جبان الحاجة، ماني جبان الحاجة، ماني جبان. صاي حوجي انا كيتوني. ماني جبان الحاجة. بشوية عليكم حوجي الحياة هذه. C'est pas facile، c'est pas facile باش تولي artiste. يا صايي اغنية ثانية، اغنية ثانية سمعيها لنا. هذه الغنية، انا الغنية ثانية سمعيها لنا. اسكت علينا دير كي الغنية هذه ركسوا عليها في العراس. صاي انا غادي نحب عباكم الا قعدتوا كيما هكا. حمبوك حاجة غير خطره. حبسوا اخروا عليها بعده. الثانية تاع الغنية. الا قعدتوا كيما هكا غادي نخدم maçon انا ونقعد نريح راسي. سبيطار في الدار. راني داخل على صوالحي. داخل صوالحك اوليدي. قالوا لي باللي صوالحي راهم يدوروا هنايا. شتي الحاجة تاع هاد الاغنية هذه كيش كيف كيش هو راكي في السطوحه في الاستديوهات في صافي عجبتك شوية ديال ال succès. عجبتني parce que تاعي تعجبني وما تعجبنيش ولا وانت تدي صوالح الناس غير هكذا ما تخافي ما demander la permission ما تقولي ما تشاوري. الاغنية تاعك تاعي bien sûr. ندير الشيطان وقيلا قالت انا خاص l'expiration تاعها جاتني في سطح. جاتك في سطح. هيا ها سيدي هاطيني حاجة من هاي. هيا ديري لي a cappella. حاجة، نعطيك حاجة أنا. a cappella سيدي. حاجة أنا، نعطيك a cappella هيا أنا. خلينا نوخروا الموسيقى ونوخروا كل شيء. اعطيني حاجه. ساي، ما تزعفش روحك. نزعف على ما نزعف صالحي وما نزعفش عليهم. هيا ça y est كنت حشمان. ما صايش ما صايش، كيف صاي؟ يا خويا انا كنت حشمانه منك العشر، ها انتم راكم تحوسوا les artistes طيحوهم انتم، ما كنتش باغي واحد يشيع. Ah bon؟ هذا كله في les artistes؟ كيف انا تعبت عليهم هاد les paroles هادو، surtout صندوق البوسطه. Depuis quand تعبتي عليهم؟ وين تعبتي عليهم؟ انا اللي خدمتها واللي شقيت واللي حوست واللي كتبت واللي صارت الليالي وتيتي تبغي هكا. تما انت يا باغي تقول لي بلي هاد les paroles تاوعك ولا Bien sûr, c'est la mienne، تاوعي انا، oui. هيا دروك les paroles ولا ال chanson دارت عند مولاي و ça y est، انا سجلتها وراهي دايرة succès. هيا سيدي ديري لي a cappella. A cappella ونص، وين تكون حاجة هذه a cappella؟ تكون دروك a cappella ما كان لا وين تكون لا والو. A cappella. دروك ديريها لي. A cappella بنت الحاج عبد القاهر. الحاج عبد القاهر هضره في لوندا.